واليوم عند مطوعة كل ديقان الأطوال حافظين العروبة، سموا عيادة طيب الذكر لها واخوانها اللي كل مجد سعوبه، واهل الحيسة والدلايل ببرهان مجد على صدر الزمان اكتبوه. يوم القبايل جوك والطيب عنوان قبايل الامجاد للي دروبه. انا وابو محمد مع الشيخ قعدان شيخ من الروقه ونار الشبوبه، هداه ابو شباب يسلم بليهان غيث من القبله غزير النصوبه. دول العتيبي يوم غنى بقيفان نفسي بدع القاف دايم طروبه. صلاة ربي عد ما كاين كان عد الخيال اللي تسوقه.